السلام عليكم اخوان. اليوم كيف ما كتشوفوا في العنوان، اليوم غادي نحاول نهضر على واحد الموضوع اللي هو مهم، هو الامازون FBA بالمراحل ديالو، مرحلة مورا مرحله. ولكن غنحاول نعطيكم غير العناوين الكبار، هاد العناوين اللي غادي يخليك انك تمشي تقلب. ولكن انا غنعطيك استراتيجيه، يعني المراحل مرحلة بمرحلة بمرحلة، باش بلا ما تدوخ، وغادي تشد غير ورقة وستيل وغادي تكتب دوك المراحل وسير قلب. D'accord؟ Donc كيف ما كتعرفوا اشنو هو امازون FBA؟ امازون FBA هو انك كتحل واحد المتجر في امازون. مثلا حنا بغينا نبيعو في ميريكان، كتحل في ميريكان واحد المتجر في امازون، صافي. من بعد كتمشي la Chine وكتشوف شي جمال بالدارجه، كتشوف جمال شي واحد كيبيع الجمله، ولكن ما كتمشي عند هاد الجمال بهاد المفهوم حتى كتقلب على واحد المنتوج بغيتي. هذاك المنتوج فاش غتلقاه، يعني واحد المنتوج اللي هو مربح، فاش غتلقاه غتمشي تواصل مع هاد الجماله. Donc هاد المراحل اللي غنوريكم كيفاش. بطبيعة الحال كيف ما كتعرفوا هذا هو الموقع ديال امازون، donc معروف وغني عن التعريف. اشني هي المرحلة الاولى؟ المرحلة الاولى كنجي لهذا الموقع، يعني كيتسمى seller امازون، كتحل فيه compte. هاد seller امازون يعني انك غتولي بائع، غتبيع في امازون، وديك الساعة غتحدد فين بغيت. هاد seller امازون بطبيعة الحال كتحلو فيه جوج ديال الانواع، واش بغيتي تحل compte personnel ولا compte professionnel. انت غتحل compte professionnel، غادي تخلص. شحال غتخلص؟ هذاك الشيء علاش هنا درت لكم شحال خاصني ديال ال budget باش نبدا في امازون FBA. كيف ما كتشوفوا هنايا، هنا غادي تلقاو هو امازون professional account 39، d'accord؟ Donc 40، يعني هنا غادي تحتاج 40 دولار. Donc هي الاولى غادي تحتاجها باش تحل هاد le compte يعني professionnel. فاش غتحل، donc سير قلب على كيفاش نحل seller compte في seller امازون professionnel، d'accord؟ فاش غنلقى هنايا، هنا غتجي انا حليت compte، عمرت المعطيات، عمرت كلشي الى غير ذلك. غنجي خصني نقلب على المنتوج المربح. كيفاش كنجي هنايا؟ كاينين جوج ديال هذا اللي كاينه واحد ال site سميتو هيليوم 10. هذا الموقع هذا سيروا تا هو قلبوا عليه كيفاش نقلب على المنتوج اللي الا شريته وصيفطو للميريكان غيتباع ليا بهذا المفهوم، يعني كاينين حظوظ انه يتباع، يعني المنتوج المربح اللي فيه دوك المعايير ديال انه ما كاينش فيه المنافسه، انه كيحل ليا شي مشكل الى غير ذلك. صافي، كاين هذا الموقع، سيروا قلبوا على هذا اليوم 10. كاين هذا الموقع، كاين موقع اخر اللي هو جانجل سكوت، donc حتى هو سيروا قلبوا ليه. هادو بجوج بطبيعة الحال خصك تخلص. صافي، donc كيفاش نقلب على المنتوج المربح؟ Donc هادو جوج مواقع اللي غادي تقلب. ملي غنلقى المنتوج المربح فاش غنمشي لعلي بابا، موقع اللي معروف وخاصك فيه جماله بزاف. هاد الموقع هذا كتحل فيه تا هو compte، سيروا قراو عليه، قلبوا des vidéos كيفاش غادي نحل فيه compte، كيفاش انني نعرف هذا راه هاد الشخص هذا، هاد المصنع هذا راه معتمد الى غير ذلك الى غير ذلك. Donc قراو على علي بابا كامل كيفاش نشري منه، الوسيلة كيفاش نخلص الى غير ذلك، وكذلك الرسالة اللي غادي تتواصل معه. فاش كتلقى المنتوج، مثلا لقيت هذا المنتوج هذا هنا كيف ما كتشوفوا تيقول لك 14 درهم، يعني يساوي او اكثر من 100 حبه الا بغيتي تاخذ من هذا المصنع. كتجي كتكونتاكتا هاد المصنع هذا، يعني هاد الجمال ها هو كيعطيك هنا الا خديتي هاد ال quantité كيشرح لك، كتكونتاكتيه وكتبقى تواصل معاه بحال كتهضر مع شي جمال عادي الى غير ذلك. سيروا قلبوا كيفاش نتواصل مع الجمال، كاينين مواقع، كاينين كذلك رسائل بحال مثلا هذه الرسالة، مثلا ايام انا مهتم بهذا المنتوج الى غير ذلك. Donc قلبوا على رسائل كيفاش نتواصل مع جمال، مع المصنع انطلاقا من هاد الموقع ديال علي بابا. سير قرا. من بعد فاش غنلقى غنمشي كذلك المنتوج غنبقى نتواصل معاه. كاين واحد المسالة اخرى هي l'inspection، كاينين مواقع كتصيفط تفتيشيه يشوفوا لك المنتوج ديالك في هذاك المصنع، la qualité ديالو كيكونفيرميو، يعني كتخلصوا. كيف ما كتشوفوا هنايا ها هو شحال خاصك ال budget. قلنا ها هي كاينه l'inspection، كاينين مواقع، كاينين شركات كتواصل معاهم. Donc 99 دولار، قول 100 دولار اللي كتخليك انك تواصل مع هاد الشركة هادي. باش انك يمشيو يشوفوا لك المنتوج ديالك واخا انت ما كاينش في la Chine. صافي. كاين كذلك كيف ما شفتوا هنايا Amazon Professional Account، يعني اللي هضرنا عليه. كاين كذلك donc التفتيشيه، كذلك Fiverr logo، donc ال logo. بطبيعة الحال فاش كتكريي compte ديالك في المتجر ولا seller Amazon، راك انت حليتي business، راه حليتي شركه. انت راه فاش كتواصل مع المصنع راه غتقول لي صايب لي هذا ال produit هذا ودير فيه اللوغو ديالي. فاش قلت لك Fiverr، راه يعني واحد الموقع اللي déjà هضرت عليه في القناه. هذا الموقع هذا يعني فيه freelance، فيه خدمات. كتمشي كطابي مثلا كتقول انا بغيت شي واحد freelance يصايب لي اللوغو على هذا ال concept هذا، مثلا في واحد ال domaine ديال الصحة ولا كذا، تيصايب لك مثلا واحد اللوغو. ادنى خلاص هو 5 دولار، يعني كتخلص. كذلك كنهضروا على barcode. barcode كاينين مواقع بحال هادو، يعني هذا الموقع هذا سميتو باركود مانيا. هنا هاد le code، هاد الموقع هذا فاش كتصايب انت produit كتصيفط، كتشري باركود وكتصيفطو لهذاك المصنع، كتكونتاكتا مع هذاك ال fournisseur، كتكونتاكتا معاه، كتصيفط ليه، كيحط لك الباركود على ال produit ديالك باش يولي معروف، باش يولي محدد. بطبيعة الحال هنا كيعطيك les barcodes. كاين باركود واحد راه داير 4 دولار، بغيتي 15، بغيتي 25، بغيتي 50، بغيتي الى غير ذلك. هذاك الشيء اللي لاحظتو هنا، قلت لك مثلا خديتي 500 unités، 500 حبه مثلا، راه خاصها الباركود ديالها باش كيتعرف. ديك الباركود هي ديك الواحد اللي شفتو هنايا، هو فاش كدير فيه ديك la machine ديك طيط كطلع لك المعلومات عليه، اش من couleur، اش من يعني زعما اش من لون، اشنو القياس ديالو الى غير ذلك. فاش كتقاد هاد الشيء هذا وكتمشي، يعني فاش كتقادو، يعني كيما شفتوا 500 unités مثلا، خاصك على الاقل واحد 1500 دولار، يعني الا بغيتي تقاد يعني الباركود ديالها وتشري هذيك l'unité. يعني ها انت قاديتي الباركود ديال ال produit، قاديتي كذلك حاجة اخرى، ال packing وال design. هذاك يعني ال fournisseur كتفاهم معاه، كتقول ليه مثلا وريني، صيفط ليا هادشي، le contact غير par contact un intermédiaire ديال علي بابا، يعني داك ال Messenger ديالو. غتقول لي مثلا صيفط ليا شكل ديال ال package اللي كديرو، يعني l'emballage. كيقول لك مثلا كاين هاد l'emballage، هاد الثمن ديالو، غنديرو فيه اللوغو ديالك، ها شحال كيهز الى غير ذلك. la moyenne واحد 40 دولار الا بغيتي عندك هاد l'unité هذا. صافي. donc من بعد ما كيقاد لك ال fournisseur، كيقاد لك ال produit، كيحط ليه ال code-barres ديالو، كيدير ليه ال logo، ال package ديالو، l'emballage، كيدير يعني اللوغو ديالو، كيوجدو. انت كتصل مع l'inspection، l'inspection كتمشي تشوف لك المنتوج، المنتوج كتقول لك OK، كتخلصها. هنا كيجي ال shipping. ال shipping انت ال fournisseur، كاين des fournisseurs تيقول لك انا نتكلف لك نوصله لك حتى ل Amazon FBA، حتى المتجر. عنده واحد l'adresse، فاش كتحل compte في Amazon FBA في seller كيعطيوك واحد الكود، واحد l'adresse. هذيك l'adresse كتصيفطها، هما كيديروا لك ال shipping، تيقول لك ها شحال غتخلصنا، واش غنصيفطوا لك في ال bateau، واش في الطياره، كل حاجه. ما بغيتيش، كاينين مواقع، شركات كتواصل معاهم، كتعطيهم l'adresse ديال المصنع وكيمشيو هما كيهزوا السلعه، كتخلصهم وكيمشيو. صافي. كذلك هنا كذلك الباركود كما قلنا، donc 12 دولار يعني minimum كما شفتوا في الموقع. هنا product sample، هنا 100 حب، يعني قلت 100. واحد القضيه، مثلا لقيتي product، يعني winner product، لقيتي واحد المنتوج غيربحك، d'accord، مشيتي قلبتي عليه في علي بابا، لقيتي ال fournisseur، لقيتي fournisseur contact معترف به مع علي بابا، كاين الشروط، كيحترم بانه ماشي intermédiaire، يعني موثوق به وكيعطيك المصداقية في علي بابا. اشنو كدير ديك الساعه؟ تشري حبه، شري حبه غتجي عندك، كيوصلوها لك، كتقلبها، كتشوفها كي دايرة الى غير ذلك. فاش كتيقن من هذيك كما تقولوا هذيك، لانه هو مصنع، الا بغيتي 100 حبه راه غيحسبها لك مثلا غير بدولار، ولكن تقول انا بغيت غير حبه لانني بغيت غير نتيستي، كيصيفطها لك ولكن غيحسبها لك بثمن détail، غيحسبها لك 1000. donc كتوصلك، كتقلب، كتشوف كذا، كتيقن. هنا فاش كتيقن هنا راه تقدر هنا في هذه الحالة هذه تهنى، ما بغيتيش دير l'inspection ما ديرهاش. صافي. donc لا لاحظتوا بان الثمن راه بحال بحال. donc automatiquement هنا فاش كيوجد لك هادشي كامل وكيدير لك ال shipping كيمشي لامازون. فاش كيمشي لامازون، فهنا فاش كيمشي لامازون، يعني انت كتقاد ديك الساعة في seller Amazon. كتحط ديك الساعة ال produit ديالك، كدير ليه description، كدير ليه العنوان، كدير ليه ال keyword، كدير ليه التصاور. ملي كيجيوك ال fournisseur هذوك، فاش كتدخل دابا تلقى شي produit في امازون، راه ال fournisseur كيصيفط لك التصاور ديالو حقيقيه، ماشي هازهم من عند شي واحد، لا، ديال ال fournisseur، ديال المصنع اللي صايب لك، باللوغو ديالك، كذلك ال keyword، السميه، يعني كتسمى selling، يعني كتقاد كلشي بحال بغيتي دير la publication ديال واحد le produit في واحد المنصة مثلا ديال البيع والشراء. donc فاش كتقاد هادشي كامل، فبطبيعه الحال كت lancer يعني ال produit ديالك وكيجيو المبيعات. هنا غيطرح شي واحد السؤال: كيفاش ممكن نتعامل مع ال fournisseur في علي بابا؟ كيفاش نشري من عنده؟ راه ال plateforme في علي بابا كتعطيك، بغيتي ال Payoneer، بغيتي PayPal، بغيتي ال carte bancaire، اللي بغيتي تعاملوا معاك، صافي. ومن الاحسن خليو l'intermédiaire ديال علي بابا، لان تقدر تكون شي نصب ولا شي حاجه، كيرجعوك فلوسك. كذلك كيفاش نسحب فلوسي من هاد، فاش تبيع شي حاجة كيفاش نسحب فلوسي؟ نسحبها من موقع بنك امريكي اللي هو ال Payoneer. كتعرفوا بان Payoneer هو بنك امريكي. هذا ال Payoneer هذا، فاش كنحل انا compte في ال Payoneer، و déjà في القناة راه هضر على ال Payoneer، كنفتح compte، فاش كنجمع كيكونوا شي مبيعات وكيطلع ليا في ال balance بان راه دخلوا ليا فلوس، هنا كندير transfert من ال balance ديال امازون Payoneer، ومن Payoneer كتربطها بالحساب البنكي ديالك في المغرب، صافي. donc يمكن عطيتكم العناوين الكبار، شرحت بواحد الطريقة اللي المحاور الكبار. هذا هو امازون FBA، ساهل هذاك الشيء، ولكن فقط خاص راس مال. كنقول خاص راس مال. كيف ما كتشوفوا هنا Market Intelligence Chrome Extension، هنا هادو ce sont des extensions كيعاونوك. كيقول لك مثلا des extensions شنو هما؟ هما دوك تيكونوا في يعني في جوجل، تيكونوا هذا كتشريهم، كيعاونوك، هذا ال produit راه طالع، هذا ال produit نازل، كيعاونوك في البحث. كذلك هنا هضرنا على product sample، يعني واحد ال produit كتجيبو حتى عندك تجربو، اللوغو ديال ال brand ديالك ديال الشركه، الباركود اللي كيدار في كل produit باش كيعرف المعلومات كامله. هنا عطيتكم تقريبا شحال غتحتاج، 500 unités بال logo كذا. هنا ال packaging، وكذلك يعني ال design ديال كيفاش بغيتي l'emballage يكون، l'inspection بغيتي يشوفوا، يمشيو للمصنع ويشوفوا، shipping يعني ال transfert من la Chine الميريكان. كذلك يعني product photography، هذه الا ما صيفط لكش ال fournisseur تقدر تصايب انت صور professionnel يعني ديالك. امازون Professional Account، يعني فاش كتبغي تحل compte في امازون seller. هذه JumpSend، اشنو JumpSend؟ هو واحد ال plateforme كتبقى تصيفط الميساجات لل client ديالك فاش كي commander، فاش كيوصلوا مثلا، فاش كيوصلوا السلعه، كيوصلوا message automatique. فاش كي مثلا كيدير شي، يعني بحال كيبقى يوصلوهم رسائل اوتوماتيك. يعني هاد ال plateforme كتعطيها des messages كتوصل اي client، une fois تي cliquer توصلو message، une fois تيدير commande كيوصلو message، فاش كيوصلو ال commande كيوصلو message مثلا ديال الشكر. هادشي كيعاونك باش انه يدير لك les commentaires، علاش؟ على ال brand ديالك وعلى المتجر ديالك، باش هذوك les commentaires كيخليو ال client يجي اكثر، وبالتالي كتبدا تبيع في هذاك ال brand، هذاك ال produit اللي انت تخصصتي فيه. نتمنى انه نكون كما تيقولوا شرحت المراحل كاملة في وقت بالزربه باش ما نطولش عليكم. هذا هو امازون FBA. donc ما تنساوش الدعم ديال القناه، subscribe، واي واحد بغاني نفصل في اي partie فما تنساوش انكم تكتبوا لي في التعاليق، فكنجاوب على جميع التعاليق. سلام.